Hôtel Agadir Beach Club، Tikida، Amadil، Iberostar، Sonava، Eden Park. ومن بعد كيخرج le Zéphyr، le dernier entrée، كيدخل l'entrée de Fouti. C'est très important pour les valises. De que tout le monde mette la valise ici. Nous sommes à l'abord de absolument tout. Il y a un nettoyer spécial chaque soir de service. L'intention, c'est que on donner un reprise pour l'aller-retour. L'emplacement de l'abri. Nous sommes prêts pour commencer aujourd'hui. Aujourd'hui. D'abord, on a prévu trois bus, donc une fréquence 1 heure. كتشوفوا اليوم كان الافتتاح ديال الخط اللي غادي يصل ما بين مدينة اكادير ومطار اكادير المسيره، l'aérobus. هذا الخط غادي ينطلق من الولايه، غادي يدوز عبر la zone balnéaire، la zone touristique، من بعد كيمشي لفونتي، من فونتي للجهاديه سوق انزكان، ومن بعد المطار عبر شارع محمد الخامس. Donc هذا الخط انطلق بطلب من وزارة الداخلية وأيضا من المكتب الوطني للمطارات، وكانت l'autorisation ديال السيد الوالي باش ينطلق هذا الخط لفائدة الساكنة ديال le Grand Agadir. الناحية ديال الحافلات، فاحنا وجدنا كما كتشوفوا des bus اللي ترينوفاو complètement par rapport la carrosserie، داروا لهم des espaces bagages spécialement على قبل الناس ديال l'aéroport. كنعرفوا انهم كيكونوا عندهم les bagages ثقال هكذا. كاينين les rampes pour les bagages، كاينين les rampes aussi على قبل les personnes à mobilité réduite. الاستيعابيه ديال الحافلة en général كتوصل ل 50 واحد، ولكن حنا كنقولوا بالنسبة للحافله ديال المطار ما كيطبقش عليها نفس المعايير ديال الحافلة العاديه. يعني هذه كتبقى l'important في الحافلة ديال المطار، c'est la fréquence. حنايا كنقولوا للناس انه غادي يكون واحد الحافلة على راس الساعه، على الاقل في كل ساعه، يعني على الاقل كل ساعة غادي تكون، كانوا الناس ولا ما كانوش. On a préparé une agence de billettique اللي كاينه في المطار على قبل الناس اللي باغيين يقطعوا les billets ديالهم، يقدروا يقطعوا directement sur le chauffeur، عند le chauffeur pardon، mais حنا on est en train de préparer des plateformes اللي يقدروا يقطعوا فيهم à distance les billets ديالهم. Aussi وجدنا une ligne téléphonique spéciale pour la ligne، اللي ben voilà، اللي خاصو شي information، اللي باغي يعرف الطوبيس شحال باقي ليه الوقت et cetera، يقدر يعيط في هاد le numéro. بالنسبة les prix، le tarif c'est de 50 درهم aller simple، 50 درهم aller simple، وكاينه une remise، اللي بغى ياخذ le billet d'aller-retour كيدير 80 درهم. Un point اللي très important، انه هاد la ligne tellement عندها اهتمام من عند السا سيتي اكادير اننا وجدنا ليها احسن ما كاين، في احسن ما عندنا في السائقين. انتقينا السائقين المهنيين الافضل من ناحية السلامه، من ناحية le comportement، من ناحية la tenue. اختارينا les chauffeurs اللي en termes de langue كيهضروا اللغات الاجنبية باش يقدر ي communiquer facilement مع un étranger. Et حنايا فخورين اليوم اننا عندنا سائقات جوج اللي تحطوا في هذا الخط. فخورين بهم، ما تنتقاوش لانهم سائقات، mais انتقاو لانهم compétentes، par la compétence. Donc اليوم غيبدا الخط ان شاء الله، le premier départ 10 من الولاية و11 ان شاء الله من المطار. السلام عليكم، معكم حنان ابناي، سائقه مهنية لدى شركة الزا سيتي اكادير. بعد ما تم اختياري كسائقه في هذا الخط هذا، قبل كل شيء يعني درنا واحد الاختبار اللي هو كتابي وشفوي، لا من حيث الكتاب اللغة الفرنسية والانجليزيه، والحمد لله تم اختياري. بالنسبه لهذا الخط هذا غادي يستافد منه من الدرجة الاولى السياح اولا، السياح اللي كيمشيو للمطار، وحتى بالنسبة للناس، حتى يعني المغاربة حتى هما اللي كيمشيو للمطار وما كيلقاوش transport ولا تيكون transport شي شوية عليهم غالي. هاد الطوبيس يعني كيمكنهم يتنقلوا للمطار بواحد التكلفة اللي هي معقوله.